وحدة وحدة بقى وامشي معايا سنة سنة اول حاجة اول حاجة جات في بالي النهاردة وانا بسمع الاغاني والهتافات من جماهير النادي الاهلي انا جاء في الطريق اصلا الشوارع كلها زحمة والشوارع كلها وقفة وجماهير النادي الاهلي بتشجع وجماهير النادي الاهلي بتهيص وفرعة حلوة البلد فرحانة النهاردة لان كانت فرحانة من كام يوم بفوز الزمالك بس انا فيه سؤال نفس اسأله لجماهير النادي الاهلي في سؤال من قلبي والله نفسي أسأله لجمعين النادي الأهلي هو إيه حكاية على الحلوة والمرة معاه في أغنية جمعين النادي الأهلي بتغنيها بتقول على الحلوة والمرة معاه هي فين المرة يعني أنتوا جبت المرة دي منين يعني المرة دي لو حصلت في تاريخ النادي الأهلي فده حدوث نادر يبغتكم بالنادي الأهلي ويبغت النادي الأهلي بيكم أنتم مفروض تبقى الأغنية على الحلوة والحلوة معاه على الحلوة والحلوة معاه جمهوره على طول سعيد جمهوره على طول مبسوط 150 بطولة 150 بطولة في 117 سنة يعني أكتر من بطولة في الموسم الواحد بمعدل يقترب من بطولتين في الموسم الواحد على مدار إيه بقى 117 سنة هتلي نادي في العالم وهذه ليست مبالغة هتلي نادي في العالم عنده هذه الاستمرارية العظيمة إزاي كده 150 بطولة في 117 سنة يعني صباح الخير يا موسم ببطولتين طب ريح شوية لا مش مريح طب يا أخي سيب حاجة لا مش سايب طب يا أخي ما هو فيه ظروف والناس كلها ما بتمرش علي ده النادي الأهلي تاريخ خرافي من النجاحات مين أكبر نادي وأعظم نادي في العالم طبعا على مستوى اللاعبين التاريخيين والأسماء الكبيرة في العالم في أوروبا ريان مدريد ريان مدريد كسبان في تاريخه كله 103 بطولة وتاريخ إنشاؤه 1902 أقل يعني أقل من معدى الأهلي بكتير يعني أقل من بطولة واحدة في الموسم الواحد عشان بس أنا بديك أسماء ليه طبعا تقول لي الجالة اللاعبين بتقول لي الأهلي حسن مدريد لا كله واحد على مستوى القرى بتاعته بس مين نادي في العالم على مستوى القرى بتاعته عنده الاستمرارية اللي فيها النادي الأهلي أفريقيا ومحليا حاجة تهبل حاجة مش طبعية ودايما بقول النادي الأهلي نفتخر به دائما وأبدا لأنه مؤسسة مصرية ناجحة تحافظ على استمرارية النجاح ببراعة شديدة انت النهاردة بتتفرج على المباراة وداخل المباراة حاطت نسبة 90% لا لا يكسب 10% ممكن يخسر دي كورة بس بقى العادي إن الأهلي يكسب العادي إنه الأهلي يحتكر البطولات الأفريقية يحتكرها احتكار ده ده اسمه احتكار بس احتكار صحي نحبه نفرح بيه البطولة دي بتاعتي أنا النجم اللي في السماء عالي وما فيش إيدين تايلاني ترجمة نانسي قنقر